كش ملك، لا يا كش ملك. لا ابو جاسم، لا ابو جاسم، انا كل زعلان عليك. استاذ يوسف. اي نعم. مرتين شفتك، مرتين شفتك، مرة بالانتخابات من جيت كذبت علينا بالوعود والامنيات، وهاي ثاني شوفه. يمال الشوفه، كل الهلا بيك استاذ. وبيك اكثر حبيبي. طبعا انا مشغول، تدري، وامس جيت من العمره. اقول لك انت هواي تروح للعمره، خاف محترف بالدوري السعودي وما تجي. المسؤوليه، المسؤولية يعني كلش كبيره، وصدقني انا لو ادري بها هيك فلا ارشح ابدا. لا، هو الصوج مو بيك، بينا احنا، كل مرة ننتخبكم. لا تغير الموضوع ابو جاسم، شلون تبيع بيض فاسد الجهالي؟ اخوي، هم اجوا خذوا على ريحتك. ايه، لا، لا، يعني احنا ايش مدري انه بيه فاسد؟ ايش مدري انه، يعني احنا نبيع شرط القلي، ايش مدري انه بيه فاسد؟ شلون ايش مدريك؟ البيض بيضك. لا، انا بطلت ما بيض من زمان، قمت اجيب جمله. وليش تجيب بيض فاسد؟ واذا فاسد هي ظلت على البيض؟ ايش تقصد؟ هو لبالك، قصده لبالك. المهم لا تغير الموضوع، كان المفروض تخابر النزاهه. خابرتهم، خابرتهم، بس بعدهم ما لازمين الدجاجه. يا دجاجه؟ ام بيض الفاسد. انا ما اقصد الدجاجه. ها، قصدك عالديج؟ لزموه بس طلعوا لي عدم كفاية الادله. ولا الديج، انا اقصد التاجر اللي يبيض الديج، اقصد التاجر اللي اشتريت من عنده البيض الفاسد. هسه خصم الحكي، انت ليش تعب روحك؟ وين البيض الفاسد؟ جيبه خله ابدل لك اياه. كلو جهال. شا بعد، وين المشكلة اذا كلوا جهال؟ شلون وين المشكله؟ يعني انت توكل جهال بيض فاسد؟ يا اخي، اذا انت معودهم على اكل فاسد، انا شو اسوي لهم؟ انا معلمهم على البيض الفاسد؟ ابدا، اصلا انا معلمهم على الشرف، على الامانه، على النزاهه. هذا ثلاثة ما موجودات في البيض. لا، وين موجودات؟ عند الناس الفقرة. المهم لا تغير الموضوع، انا راح اخذ هذه الطبقات، اشيكن قليا وسلقا ومخلمة، اختار من عندهن 10 والباقي الفاسد ارجعه. زين، بس سؤال، انت راح ترشح على الانتخابات الجاية؟ طبعا، اكيد. لا عاد اخذ البيض الفاسد الك، لان ما يلوق بس لهالحلق.